مشاهدينا أيضا في بعض الأحيان ممكن أن نجد هذه المعلومات المختلفة على مواقع التواصل الاجتماعي، لكن أكيد المحتوى يختلف من شخص إلى آخر، وأصبح العديد من الناس يضعون العديد من المحتوى المختلف والمتنوع وأيضا المتعدد، لكن يجب أن ننتبه لقيمة هذا المحتوى وما يحتوي أيضا من معلومات وبيانات تفيد أفراد المجتمع، وفي بعض الأحيان قد تكون غير مفيدة. حمد، أكيد يختلفون الأشخاص اللي يستخدمون مواقع التواصل الاجتماعي في معلومات وفي أشياء ممكن تكون قيمة ومفيدة تستخدمينها وتاخذينها في حياتك اليومية، وفي أشياء ممكن تبتعدين عنها وتتجاهلينها، أكيد حسب الأشخاص اللي يستخدمون هذه الصفحات. يمكن زينب لأن احنا متواجدين في سلك الإعلام، فبالتالي احنا فاهمين فكرة المحتوى بشكل أكبر. المحتوى يجب أن يكون رسالة ترسل إلى المجتمع، مو نفس أي حد يدخل مواقع التواصل الاجتماعي ينشر أي رسالة، لأن الرسالة يجب أن تفهم بالطريقة الصحيحة أولا. لذلك احنا نتكلم عن المحتوى وصناعة المحتوى في مواقع التواصل الاجتماعي. مشاهدينا مع ضيوفنا محمد ياسين شيخ البساتنة، طبعا هو جرافيك ديزاينر وأيضا يوتيوبر. صباح الخير. صباح النور، شكرا كثير على الاستضافة الجميلة. العفو. طبعا ومعانا أيضا بالاستديو مع علا القطماني انترنال ديزاينر وأيضا يوتيوبر. صباح الخير علا. صباح النور، شكرا كثير على الاستضافة، وصباح الخير لكل متابعينا. صباح النور. طبعا في سلك الإعلام مثل ما ذكرت أنا وزينب في بداية الحديث، من الممكن أن احنا تعلمنا من أسس الإعلام هو الرسالة المرسلة من طرق الإعلام بشكل عام، لكن الآن يمكن وجود بعض الناس في مواقع التواصل الاجتماعي أفقد البعض الرسالة المرسلة أو اللي يجب أن ترسل للجمهور. حدثونا عن الرسالة التي توجهوها من خلال مواقع التواصل الاجتماعي. هلا بالبداية الموضوع ما فينا نقول كرسالة، نحن بالبداية في عنا أهداف شخصية بنحب نطرحها ونحققها بنفس الوقت، اللي هي الاستمرارية كبداية. المصداقية كمان بتلعب دور كتير كبير بمشوارنا نحن كيوتيوبرز أو بأي منصة ثانية كانت. وأنا حابة كمان ضيف على ياسين إنه المحتوى دائما لازم يعني الهدف تبعه مو بس هو ترفيه. هلا أغلب اليوتيوب، منصة اليوتيوب هي منصة ترفيهية أكثر من هي تعليمية، بس كمان بالإضافة للترفيه نحن عم نقدم شيء، فكرة أو معلومة بطريقة مبسطة وترفيهية بنفس الوقت. صحيح. علا، هل تشوفين انه ممكن اي حد يقتحم هذه المجالات، خاصه اليوتيوب صار في هناك العديد من الناس يطلعون يقول لك انا يوتيوبر، فشو مثلا المواضيع او المحتوى اللي شفتيه يجذب الناس خاصه من استخدامك لهذه المنصه او هذا الموقع؟ هلا اغلب الاشخاص اللي بيحبوا يتابعوا اليوتيوب هن عم بيتابعوا حدا قريب لقلبهم، يعني حدا بيشبههم، حدا مثلهم، فاغلبهم يعني عم بيجذب العالم اكثر الفلوجر، انه انا على طبيعتي عم بتصرف بعفويتي كيف ما كنت. في منصات ثانيه اللي هي عباره عن منصات تعليميه تثقيفيه، كمان هي إلها بس متابعين من نوع اخر. في منصات التقنيه او الجيمنج والريفيو، هي اغلبها فئه الشباب ترغبها اكثر، فهي مختلفه يعني على حسب فئه اعمار المتابع. ايضا محمد وعلا، انتم عندكم مثل ما نقول فكره اللي هي يلا مشاوير، حدثونا عن هذه الفكره. هلا يلا مشوار بلشت بفكره، الفكره طلعت بعد ما اجى الوباء للاسف، وشفنا الانتشار الكبير للعالم على السوشيال ميديا والمنصات، صار المشاهدات عليها تزيد اكثر، صار يعني العالم تتوجه للسوشيال ميديا اكثر، ففكرنا انه بدنا نطلع بشيء، فاجت فكره يلا مشوار. ليش يلا مشوار؟ هلا انا شخصيا عندي كثير توجهات ثانيه، انا بحب اعمل مثل ريفيوهات للالكترونيات، لاخر مواضيع الامور التقنيه بشكل عام. فاجت فكره القناه لانه شفنا اكثر العالم عم تدور على الشيء الترفيهي، ما بدهم الشيء التثقيفي كثير، فنحن قررنا نعمل شيء بيخلط بين المعلومه والترفيه بنفس الوقت، وعم نقدمه بطريقه حلوه. علا، شو أكثر الأماكن اللي ركزتوا عليها وحسيتي فعلا أنها تجذب الناس وتجيب عدد من الفيورز، وأيضا الناس محتاجين يعرفون عنها داخل دولة الإمارات وأيضا في مدن دولة الإمارات؟ هلا اغلب يعني نحن كمحتوانا عم نقدم محتوى عم نعرف العالم، بحكم انه دوله الامارات محتضنه فئات مختلفه من كل انحاء العالم، يعني عندنا نحن كثير ثقافات مختلفه، فنحن حاولنا نبسطها بطريقه انه نحكي عن الاكل كل دوله مختلفه عن دوله بنوع الاكل، بطريقه حتى اكلهم، يعني الثقافه عندهم مختلفه، فحاولنا نحن نوجه شوي على المطاعم، لانه بالامارات في تنوع مطاعم بشكل كبير كتير، فهذا الشيء خلانا نحن نتوجه انه لنورجي هلا مطاعم او حتى اماكن ترفيهيه، بالذات بعد
الوباء العالم صار بدها شغلات مريحه يعني صحيح. وخفيفه. حتى لو بنذكر المحتوى اللي محمد ذكرت ان المحتوى يجب ان يكون ترفيهي وتعليمي في نفس صحيح. الوقت. احنا الان لما نطالع اي محتوى في منصات التواصل الاجتماعي بشكل عام، لو كان قصير اللي احنا بعد نقدم الفيديو بس نبى نوصل لي ايوه نبى نوصل للفكره، او مثل ما نقول النقطه اللي يتكون عليها او تتكون عليها المعلومه. إذا حابين أن احنا نكون مؤثرين في مواقع التواصل الاجتماعي، من رأيكم كيف من الممكن أن احنا نصنع محتوى قصير ولكنه هادف وترفيهي في نفس الوقت؟ المحتوى القصير بشكل عام، كل المحتوى على منصات السوشيال ميديا بشكل عام هو قصير، محتوى قصير. الموضوع بيتركز حول الفكرة. أنا لما ببلش بفكرة صح يفضل تكون مو موجودة أو جديدة أو مطروحة عند الغرب، أنا بطور عليها وبضيف عليها طابعي الخاص. فهون الفكرة رح تلاقي يمكن إعجاب المتابعين، حيشوفوا فكرة جديدة، ناس جداد، شخصيات جديدة عم تطلع. بنفس الوقت كمان لازم المصداقية كمان تلعب دور كتير كبير. فعلا. محمد ذكرت الشخصية، علا شو رأيك، شو هي الأساسيات أو القواعد عشان الشخص يصير يوتيوبر ناجح وأيضا يكون المحتوى مفيد للمشاهد؟ يعني بلس أنه يكون محتوى ممتع وأيضا شيق، يكون مفيد لأفراد المجتمع وأيضا المشاهدين. هلا الاسس تبع صناع المحتوى على اليوتيوب، اول شغله يعني انا بنصح فيها الاستمراريه. اليوتيوب منصه لازم تضلي مستمره، دائما عم بتنزلي، والمصداقيه بنفس الوقت. المصداقيه بحيث اني انا مثلا بوعد متابعيني اني انا حنزل كل 3 كل 4، ما وقف، كون صادقه معهم، كون بعفويتي معهم. يعني عندنا المصداقيه والاستمراريه، وطبعا بيلعب دور الجوده، جوده التصوير. مو شرط تكون بتقنية عالية، بس ممكن الواحد يلعب بمواد بسيطة، بأدوات بسيطة، بطريقة حلوة وخفيفة. بالضبط. يعني تعقيبا على كلام علا، سوري، نحن كل فيديوهات قناتنا مصورة عن طريق موبايل. فنحن عم نعمل محتوى العالم لما نقول لهم نحن مصورين بموبايل، انه كيف مطلعين انتم هي الجودة من ناحية الصوت، من ناحية التصوير. فنوعا ما العالم يعني بتستنى الفرصة أو بتستنى المعدات الغالية أو البروفيشنال لتبلش هيك مشروع. فلا، نحن مثل ما بنقول بالشامي جود بالموجود. فبلشنا القناة والحمد لله عم نوصل، يعني الحمد لله. أخذنا خطوة كتير منيحة بوقت كتير قصير الحمد إذا لله. كانت المعلومة محمد موجودة، إذا كان الهدف والرسالة موجود، ما يهم التقنيات لتوصيل هذه صحيح. المعلومة، خاصة إذا كان الجمهور يهتم بالمعلومة ولا يهتم بشكل الشيء اللي راح يشوفه. قلت محمد فكرة حابة أنا أتكلم عنها وأخذ رأيك فيها بشكل أكبر. قلت إنه من الممكن لصناعة المحتوى أن نأخذ فكرة من الغرب وتحويلها عشان يقدرون الناس يشوفوها. الفكرة هاي نوعا ما عند الجمهور مختلطة. بعض الناس تحب أن هي تشوف المحتوى الغربي بطريقة عربية، ولكن البعض الآخر يقول ليش إحنا نتمسك مثلا بفكرة، بعادة أو بتقاليد غربية؟ ليش ما نصنع محتوانا الأصلي؟ أنت مع أي فكرة؟ مع أي جمهور؟ هل يحبذ نقل الفكرة الغربية أم الذي لا يدعم وجودها في المجتمعات العربية؟ هلا أنا اليوم اللي بقتبس فكرة ما بكون عم بقتبس عادات أو تقاليد، أنا عم حول الفكرة لشيء بيناسب بيئتي، المجتمع اللي أنا عايش فيه، عم أقدمه بطريقتي أنا. بس أنا مجرد مقتبس فكرة، مثل فكرة الأفلام الأجنبية اللي بتتحول لأفلام عربية. مو معناتها نحن صرنا بنفس تقاليدهم وعاداتهم، عم نقدمها بطريقتنا نحن. فما بحس أبدا غلط الواحد يقتبس، حتى أنه مو يقلد. هلا في كثير مذيعين مثلا، مو معناتها كل واحد عم تقلد الثاني، كل حدا له شخصيته، له الطابع الخاص فيه، هو اللي بيضيف على المحتوى، هو اللي بيعطيه البصمه الخاصه فيه. فعلا. يعني في النهاية الكاريزما هي اللي تضيف يعني على هذا 100%. المحتوى أكيد أشياء مختلفة ومتعددة. محمد، بما أنك ذكرت الاقتباس، علا أكيد الكومنتس أو التعليقات في مواقع التواصل الاجتماعي الناس تقدر توصل لها بسهولة، وأيضا تقدري تشوفينها بكل سهولة. إذا وصلكم تعليق سلبي، هل هذا يخليكم تتوقفون فترة أو تمسحون الفيديو اللي نزلتوه، ولا تبدؤون تغيرون وتتساءلون ليش هذا الشخص ذكر هذا الشيء السلبي أو كتب لنا هذا التعليق؟ هلا بصراحة يعني بتعرفي منصة التواصل الاجتماعي بيصير في كتير عليها جدال وتعليقات مختلفة يعني، وفي منها كتير أوقات بتكون على حسب أنت شو عم بتقدمي سلبية. هلا نحن بحالتنا إذا لقينا شيء سلبي بنحاول بصراحة نحسن. إذا حدا مثلا انتقد بأدائنا أو طريقة حكينا أو نحن عدم وصفنا الزايد للشيء اللي عم نقدمه، لا بصراحة بناخده بطريقة إيجابية وبنحاول نحسنه. يعني هي بتعتمد كمان أنت على تقبلك
لرأي الآخر. صحيح. يعني بما أنك زينب ذكرتي هذه الفكرة، أيضا إحنا عارفين مواقع التواصل الاجتماعي كيف تعمل، أن المؤثر فيها هو من يغرس فكرة أو رسالة في الجمهور، لكن في بعض الأحيان يحاول الجمهور تغيير هذا المؤثر، إرسال له أفكار معينة من الممكن أن ترفع منه أو من الممكن أن تنزل من أدائه. متى حسيتوا بشكل عام أن الجمهور هو من تحكم بفكرة أو رسالة أنتم قدرتوا أنكم تطرحوها؟ هلا الجمهور أعطانا دافع كتير قوي، خصوصي بالبداية. نحن أول شهر لما بلشنا كنا مهيئين حالنا نفسياً إنه نتلقى كتير انتقادات. حكم أي حدا ببلش جديد فممكن يخبص بشيء، يعمل شيء غلط، فحياكل انتقادات كتير. لأن كتير الآراء إيجابية، لا يخلو الأمر طبعاً، أكيد في ناس ممكن تطلع بس نسبتهم كتير ضئيلة كانت. أعطونا دافع كتير قوي، وهن يعني حيضل مستمر هذا الشيء حتى لو صار عندنا بكرة عشرات الملايين بظن. الجمهور هو الأساس، هو اللي بيعطيك الباشن أو الشغف إنك يعطيك الدافع بالضبط. للاستمرارية. 100%. علا، طبعا بعد نجاح مشروعكم يلا مشوار، واكيد ان شاء الله نتمنى لكم مزيد من التقدم والنجاح وايضا الاستمراريه. تفكرون تغيرون المحتوى، تتجهون لمحتوى اخر، ولا تستمرون في نفس المحتوى مع تغيير بعض الاستراتيجيات والخطط؟ هلا نحن بصراحة بالبداية يلا مشوار هو مو كان بس محوره حول الأكل أو نعرف العالم على الأكل من ثقافات بلدان مختلفة. نحن كان عنا فكرة إنه نحن نعرف العالم على بلدان، حتى يعني نسافر. فبسبب الظروف اللي كنا كلياتنا عم نعاني فيها التجأنا وحاولنا نحدد حالنا، بس إن شاء الله نحن مفكرين بالأيام الجاية إنه نحن نسافر نورجي ثقافات، يعني ما عم نحكي بس عن أكل، نورجي بلدان مختلفة بثقافات جديدة ان شاء الله. محمد وعلا، أيضا في فكرة تواجدت في منصات التواصل الاجتماعي، المؤثرين فيها اللي يتمتعون بعدد كبير من المتابعين، بعضا منهم بسبب الجائحة تطرقوا لتعليم الآخرين كيف من الممكن أن يكونون مؤثرين في مواقع التواصل الاجتماعي. أولا، هل من الممكن أن يعني في المستقبل إن شاء الله أنكم تعلمون الأفراد كيف من الممكن أن يصبحون مؤثرين في مواقع التواصل الاجتماعي، أو أنها فكرة صعبة نوعا ما في التقديم؟ هلا تعليم كتعليم ما بظن نحن مهيئين لنعلم حاليا، مستقبلا ما بعرف اكيد، بس ممكن نقدم النصائح من خلال تجربتنا نحن كبدايه. غالب العالم بتواجه صعوبه بالبدايه، مجرد ما انطلق الواحد حيستمر ويطلع اكثر واكثر. فهي الاستمراريه والخبره المتراكمه هي اللي بتشكل الخبرات عند الشخص. فما بحس انه كلمه تعليم كلمه دقيقه، ممكن اعطي نصح لا تعمل هيك، وحتى الواحد ممكن يتعلم من غيره. يعني نحن يوم اللي بلشنا مثلا شفنا الناس كلهم اللي من نفس مجالنا، فتنا لعندهم على القنوات، رجعنا لبداياتهم، شفنا مرحله تطورهم كيف بلشوا، شفت اخر فيديو وشفت اول فيديو له، فالفرق كان واضح من ناحيه التطور. فكنت لاحظ انا وين كان يغلط، شو عدل، وحاولت اني اتجاوزهم. بعض اليوتيوبرز ما شاء الله تفتح اول فيديو مع اخر فيديو ما تعرف منه ما تستوعب شو الفكره. لا صحيح. التطور اللي صار، خاصه الصدمه اين تكمن لما تكون الفتره قصيره. يعني فعلا مواقع التواصل الاجتماعي تعلم الفرد، تعلم الجمهور، وايضا القائم على ارسال هذه الرساله. فعلا. محمد، بما انك ذكرت النصائح بجانب النصائح تصميم الانفوجرافيك، كلمنا عنه وكيف فادك في مواقع التواصل الاجتماعي خاصه اليوتيوب. هلا الانفوجرافيك بعيد شوي عن مجال الفلوجينج اللي نحن بنعمله. الانفوجرافيك هو زخ معلومات، يعني حصر لمعلومات بمدة زمنية قصيرة، أو ببوستر ممكن، أو بفيديو قصير. الفلوج اللي بنعمله نحن عم نورجي المعلومة بس بطريقة نوعا ما شوي مغايرة، ترفيهية أكثر. فبتلاقي اليوم اللي فايت على اليوتيوب فايت يلاقي معلومة ويترفه بنفس الوقت. أغلب العالم المشاهدين عم يدوروا على الترفيه وبنفس الوقت المعلومة. فلما بدي أقدم بس معلومات بالإنفوغرافيك، في عالم ممكن تنفر، في عالم بتحب، بس الشريحة العظمى بتحب الأمور الترفيهية أكثر. أكيد. يعني في النهاية أفراد المجتمع، أو نقول المتابعين لصفحات التواصل الاجتماعي ومواقع التواصل الاجتماعي، يحبوا التنويع والتغيير وأيضا بالضبط. التعدد. طبعا محمد وعلا، نتشكركم على تواجدكم معنا اليوم، نورتونا في هذا الصباح، ونتمنى لكم أكيد مزيد من التقدم والنجاح والاستمرارية. شكرا كثير على الفرصة الحلوة. شكرا كثير. يعطيكم العافية.